إذا عملنا بالإسلام. ما النتيجة؟ والله يحصل لنا كل خير في الدنيا وفي الآخرة. زوجتي مفاجأة من الله سبحانه وتعالى فنحس على هذه التسميات تلتقى أيضاً بمتن أري أن يقوت مزبوط. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير، يعني لا يوجد أحد في سعادة في خير في فلاح إلا المسلم. الكافر لا يجد السعادة لا في الدنيا ولا في الآخرة، نسأل الله العافية والسلام. والناس والسلام جدا لا زهوري عجبا لأمر المؤمن نظام تزيما كسكت في الإسلام جدا ما قابل وسجد لنيا كلها خير نغاية ما كسكت في الإسلام دي تحرابين تي بوسيب لدنيا فوي ميس أخاكم لازم نرو كافر فا ما ننفاس بارا يوسن في الإسلام سجد في الإسلام إزي ما نتاتيرك ni asa zai takin Allah subhanahu wa ta'ala ya ma tsafa fil fasbara na wannan tifun mazagawasi an yakot ni kafira ne fa na da yato mun tantsi mai tafasbara da fa ato mun ga fa an yakot sa mazagawasi fa cimana na zai fasbara na zan da kafira fa cikin Islam zan da mana na zan fasbara na zan rawa cha kan taj na ri bai Allah subhanahu wa ta'ala fala bud an nahmad Allah subhanahu wa ta'ala ala an hadana كانوا يزعمون إذا تسمعين شتوى تسيكني ميساوجن كوب الله سبحانه وتعالى أم نيتاريت نسيك تدرك في من الإسلام. نحمد الله على نعمة الإسلام. سورة سيك الله سبحانه وتعالى من أسرار في من الإسلام جن. نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه المساجد على هذا الاجتماع. سورة سيك الله سبحانه وتعالى من تيتنا ميسك في مسجد تي أنا نتنغ سيك عفوا سيك ياسك زوج بري نزوج. نحمد الله على إنزال القرآن. أشرسيك الله سبحانه وتعالى نبيه نسيك لبوك مسمى القرآن نحمد الله سبحانه وتعالى على إرسال النبي عليه الصلاة والسلام لنا سورسيك الله سبحانه وتعالى نبي فاسن نسيك قمنا محمد صلى الله عليه وسلم وتمسيك نعم والله لا تعد ولا تحصى أسرانا زنتهن كاتسي في تسيك ميسيها ميسيك زنة سرانا من الله سبحانه وتعالى زنة عندما تحمد الله تشكر الله على النعم طريقة ما قصيتها كان الله سبحانه وتعالى وسجناه ديال من الظروف من الشكر أني نعمة تنوي بالصوت أن الله سبحانه وتعالى من حسها زي ما نو بلكن الحمد لله ما هي النتيجة ما الفائدة عندما تشكر الله على النعم طريقة ما قصيتها كان الله سبحانه وتعالى من حسها زي ما نو ديالني فوقت زن تزيد النعم نعم بوجين حسها وإذا تكفر النعمة تجحد النعمة تنكر النعمة يكون هذا نصر عافية السلامة محق للبركة. ترى روجك تلين يكون من أمسيفك أن زاني النعمة من الله سبحانه وتعالى زاني لو بس ما يمكسيتك دي تسميس باركة وزيزن فينا نو تسميس باركة فينا نو تسميس باركة زاني تبعن بعن بسيبك وكتي تسلام زاني كفر النعمة قد يؤدي إلى الكفر نصر عافية السلامة لتفايزة كما كسيتك تلين يميتي تارك تكما كان من الكفر تفايزة كما كان الله سبحانه وتعالى